مساء الخير، مساء الانوار داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جيت نشارك معكم واحد الزيت كيصلح للفخيدات، تشرميله، اي تشرميله، اي الحوت، لادان، الجنيحات، الفخيدات، الحوت، اي حاجة اي حاجة. الدجاج دهنوه به ودفعوه في الفران. هاد الزيت هذا انا جيت باش نشاركو معكم. هانتوما كما كتشوفوا عريش ديال ازي بعد ما غاسلاه، ها هو عندي هذا ازير. ديما تيكون عندي، تنجيبو تنشريه وتنجيبو تنديرو في الماء وتيبقى شحال عندي. وعندي هنايا زيت المائدة، ماشي الزيت البلدية، هاد الوصفة هادي بالزيت الرومية هي. وعندي هنايا جوج معالق ديال التحميره، عندي هنايا هاد السودانيات، وعندي هنايا 3 ديال الضروس ديال الثوم وليني مقطعاهم ها مفلحاهم ها. هانتوما هنايا هاد اللي بغى يكثر يكثر، بحال دابا انا عندي جوج معالق ديال التحميره. نتوما بغيتو ديروا ما اكثر ديروا، بغيتو تكثروا الزيت كثروا. نتوما كما كتشوفوا جيبوا واحد المعلقة، نتوما بسم الله. نجيب دابا هاد الزيت ديالنا، وغادي نبداو نديرو ليه هكا بسم الله بسم الله بسم الله، حتى ما يبقاش داك مع دابا داك التحميره. بعد شي مرة كتكون تتكور. هانتوما كما كتشوفوا المشاوي، القطيبات، اي تشرميله بغيتو ديروها ديروها بهاد التخليطه هادي، كتطلق واحد المذاق غزاله. ها هي بعد ما انا غادي نديرها في هاد القرعة، حيت داك تنخرج برا ان شاء الله ونشري قرعه كبيرة اللي يكون عندها الاخر الفم مزيان. غادي ندير دابا هكا، هانتوما ندير هكا، ندير هاد السودانيات. تحبوا بالقزبر الا عندكم ديروهم، داك التويمه هانتوما كما كتشوفوا حتى هي. نجيب هذا المحقن ديالنا، المحقن ولا الدواز كل واحد كيفاش كيعيط ليه. بسم الله بسم الله. هانتوما شوف نزيد داك الزويته اللي باقي. متدخلش هادي، نبداو نحركو فيها هكا. صدقوني يا البنيات، اي حاجة بغيتو ديروها ديال المشاوي ديروا هاد الزويته هادي، غير تخليوها تخمر، ماشي غادي تخمر بزاف، نهار عفوا ماشي نهار، يومين ولا 3 ايام وجبدوا تبقاو تستعملوها. دابا غادي نحطها في البلاكار ونخليها. روعه روعه. نخليها دابا وقت ما بغيت ندير القطبان ولا الحوت ولا لادان ولا الدجاج، اي حاجة اي حاجة كنجبدو هادو تندهنو به الدجاج ولا القطيبات وندفعوهم في الفران، كيعطيها واحد المذاق فن فن. والسلام عليكم البنيات الوليدات داخل الوطن وخارج الوطن. ان شاء الله فيديو القادم مع وصفات اخرى جديدة. وخليت لبنياتي وليداتي راحة البال، الله يحفظكم وينوركم. وينور طريقكم يا ربي، امين.